السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من تعلم برنامج ال After Effects بالدارجة المغربيه. عارف راسي غبرت وغبرت بزاف، غير سمحوا لي، غير شي ظروف ديال العمل وصافي هي اللي خرجت لينا. ان شاء الله غادي نرجعوا نعاودوا نحطوا فيديوهات، علاش لا واحد جوج في السيمانة مثلا، اولا باش نوافقوا ما بين الانستغرام وما بين يوتيوب حتى هو وتيك توك. في الفيديو اللي قبل اولا الجزء الاول كنت قلت لكم بلي غادي نشوفوا كيفاش نقادوا هاد l'interface ديال After Effects على حساب ال projet اللي عندنا ولا على حساب الخدمة اللي عندنا. فمثلا كنا غادي نخدموا واحد الفيديو طول اولا واحد ال reel، فماشي هي كنا بغينا نخدموا فيديو motion graphic بقياس عادي لان القياسات كتختلف. فشحال من واحد كيشوف هاد l'interface كيتخلع وتيخاف انه يقيس شي حاجة ويخربقها، ولا بالعكس ما تخاف ما والو، جر اي حاجة بانت ليك خسر ورك ما عندكش المشكل، لانه كاينه واحد اللعيبة في window هنا workspace تدير reset وكيرجع داكشي كما كان. حنا نرجعوا لل default اللي كتعطينا ال After Effects اللي هو هذا. فكيفاش غادي نصاوب انا هاد l'interface باش نخليها اولا باش نخدم فيها واحد ال reel؟ كاين اللي كيخدم هكا، هو تيبقى النظرة ديالو تيبقى الراحة ديالو فين لقاها. كاين اللي كيخدم ال reel هكا تلقى راحته هكا مزيان. انا ما نخدمش هكا، انا ضروري تنصاوب مصاوب هنايا l'interface مسميها بعزيز كنخدم بها les reels. فكيفاش انت غادي تصاوبها؟ مثلا انا بغيت نصاوبها على reel، غادي نشد مثلا هادي ونجر، تنوريك هنا فوق السمية ونجر، فيما بانت لي العلامة الزرقاء يعني راه هنا غتحط. انا مثلا بغيت نحطها في اخر حاجة في الجنب، فاش غنوصل للجنب غنطلق، فاش غنطلق غتحط لي l'interface فاش كنخدم اولا المساحة فاش كنخدم الفيديو على جنب. فشحال من واحد كتشوفو في يوتيوب اولا في شي formation مقسم الشاشة على جوج، تيبان لك حاط فيديو مثلا هنا وحاط الخدمة ديالو هنا، بحال قلتي حط واحد الفيديو كياخذ منه الافكار وتيطبق هنايا. غادي حتى هما غادي نحولهم هنايا حداها بحال ما هكا، كنوريك وتنجر، هي كنوريك وكنجر. ما تخاف من والو، اي حاجة ما عمرك تخاف من ال After Effects، غير وريك كلشي عندك كيفاش ترجعو. مثلا هنا غادي نشوف شنو هما الحوايج اللي غادي نحتاج نخليهم واللي ما بغيتش غندير نجير هنا وندير لهم close بحال ما هكا ونسدهم. les effets غادي نحتاجهم مثلا نخليهم، les previews غادي نحتاجو، وال align غادي نحتاجو. دابا راه نجيبو مثلا شي سكريبت ولا شي حاجة اخرى اللي تقدر انا نحتاجها في هذاك ال projet. مثلا سيدي نجيبو حنا هاد bouncer، bouncer كنا تنعرفوه تنخدمو به، هاني بنحركو ولكن ما عطانيش هذيك العلامة الزرقاء. علاش؟ لانني ما خصنيش نشد من هنا، خصني نشد من هنا. شتي دابا تنتي فين ما بغيت، فين ما طلعت لك العلامة الزرقاء، هاد العلامة الزرقاء يعني راه بغيت تدي على اليمين، علامة زرقاء على اليمين هنا باش تدي على اليمين لداخل هاد الشيء. الا درت هنا باش تدي هاد المساحة كاملة، فين ما بغيت نحطو. مثلا نحط انا سيدي نحط هنايا بحال هكا، بيولي عندي الفوق. ما عجبنيش الفوق غندير ليه unlock بحال ما هكا، نعاود نشوف، نعاود نشد نحطو سيدي هنا، ها هو هنايا. نمشي نجيب واحد سكريبت اخر مثلا، اولا شي plugin اولا داكشي اللي كتخدم به نتايا. نجيبو مثلا هاد ال trim pack. ال trim pack انا حشتي هادي مولف ال programme، مولف انا ديما حاطو في هاد البلاصة هادي، داكشي علاش دي automatiquement مشى. انا نوريك بالطريقة باش غنحطو تما. غندير unlock اللي هو هذا، غنشدو بنفس الطريقة وغنحطو، ما نحطش هنا، الا حطيت هنا بيدخل ليا في هاد المساحة الصغيرة، انا بغيت نشد المساحة الطويلة كاملة، اذا غنحطو هنا. فاش غنحطو هنا غادي نجمع بحال ما هكا وتنولي تنخدم به، ما شادت لياش واحد المساحة اللي كبيرة وفي نفس الوقت نخدم به براحتي. نزيد مثلا شي سكريبت اخر، مثلا نزيدو سيدي motion tools بحال مثلا هكا، نحطوه سيدي مثلا، نقدر نحطو حدا هذا، نقدر هنا في هاد البلاصة نجمع واحد 6 ولا 7 ولا 10 ولا شحال ما بغيت، ونبدا تنختار بيناتهم بحال ما هكا، نقدر نختار بيناتهم ولا بيطلع عندي واحد 6 هنايا ونزلهم كاملين، نشوف شنو هو اللي احتاجيت ونكليكي عليه. هذه هي الطريقة باش غادي نجمعهم انا هذوك السكريبتات اللي كنحتاج. وهنايا بطبيعة الحال فيما يبان لك شي خط، عارف انه الا حطيتي غير la souris بحال ما هكا تقدر تتحكم فيه، تطلع تهبط. هنايا تيولي عندك بحال هكا تجمع تنزل After Effects، حاطيك التحكم كامل في l'interface، ماشي مزيرك بشي حاجة انك تخدم بها. لانه حتى هاد البلاصة ديال les comps فين نخدم les keyframes وفين نحط les layers ديالي ولا الفيديوهات والتصاور، حتى نقدر نحطها مثلا هنا تشد لي هاد المساحة كاملة بحال هكا، خصوصا الا كان عندي واحد ال projet اللي عارف راسي فيه بزاف ديال les layers ولا بزاف ديال الطبقات، وغادي نشوف راسي هاد المساحة مضيقاني، نقدر نجرو حتى هو هنا ونحطها كاملة هنا، ونحول هاد السكريبتات وهادشي كامل من هنا في واحد البلاصة اللي صغيرة ديالهم، ونخدم براحتي. بيولي عندي نكري ال composition مثلا هنايا على حساب les reels، غندير بحال ما هكا 19 20 1080 وندير OK. شتي فين تولي عندي واحد المساحة كبيرة وتولي عندي كلشي قريب ليا هنايا. نخدم les scripts ديالي قراب، المساحة ديالي قراب، تنتحرك فيها كي بغيت، ندير zoom in zoom out كيما بغيت. ديك الساعة انا حر، تولي عندي واحد المساحة كبيرة فين خدام. نقدر نكحز مثلا بحال هكا ونشوف ال keyframe ديالي، اولا كما قلت لك تقدر تطلع بحال ما هاك وتخدم براحتك مثلا، اولا تقدر انك تجرها عوض ما ديرها تجرها كي قلت لك قبيلة وتحطها مثلا الفوق وتخدم براحتك. مثلا انا صافي صوبت كلشي هو هذاك، تيبان ليا les scripts اللي غادي نحتاجهم هادو. بغيت نسيفي انا هاد ال workspace لانه ماشي كل مرة عندي واحد ال projet réel فغادي نرجع ونبقى تندير هاد الخدمة هادي ونجر ونضيع الوقت. لا، غنجي ل window غنطلع للفوق غنمشي حتى نلقى workspace. ملي غادي نلقى workspace غنمشي لها وغنهبط لتحت وغادي ندير save a new workspace. فاش غادي ندير هاد save هنا غادي نكتب السمية اللي بغيت تسميها انت ديك الساعة باللي عجبك، سميها projet réel، سميها motion graphic، motion design، video editing، انت ديك الساعة حر، سميها بالسميه اللي بغيتي ولا دير ليها حتى سميتك. انا هنايا في ال workspace ديال les réels مسميها بسميتي. الا جيت انت غتشوف كيفاش تنخدمها. فما بهاد الطريقة وهادو هما les scripts اللي كنخدم بهم. السهم اللي قلت لك قبيلة غادي تنزل بحال هكا، الا جمعتي واحد 6 ولا 7 ديال les scripts فغتكليكي غير هنا وغادي ينزلوك ديك الساعة تختار انت بيناتهم، تيكونوا قراب ليك تختاري بيناتهم بحال ما هكا. نقدر مثلا موديفيها، نقدر مثلا انا تا جمعت هادشي وبان لي انه نقدر نجيب واحد السكريبت اخر، فكنجيبو كنحطو وكنعاود نرجع وندير workspace وندير save. ديما هاد save الا درتي واحد التغيير على ال workspace ولا ال interface ديال ال programme ديالك ديما دير هاد save هادي باش يتسيفا، باش مرة اخرى ملي غترجع تلقى داكشي اللي درت، التغييرات اللي درتي تسيفاو مع سميتو ديالك. وكاين هاد edit workspace، اولا تقدر دير reset مثلا خسرتي شي حاجة ولا حركتي شي حاجة ماشي هي هذيك، ترجعي ل window دير workspace دير reset ويرجع كلشي كيف كان. مثلا انا هنايا في ال workspace عندي واحد ال workspace خاصة غير بال motion graphic مسميها motion graphic مثلا هي هادي. انا ما تنخدمش هاد les reels هنايا، هنا ما كنخدمش les reels. فاش غندير contrôle K ها كنخدم انا مثلا هنا غير مربع ولا 19 20 1080 اولا 4K ولا 2K ديك الساعة على حساب ال projet كيفاش داير. هكا تنخدم. هنا كتكون عندي المساحة مزيانه وتنخدم فيها انا مرتاح، وهنا عندي les keyframes لتحت تنخدم فيهم حتى هما مرتاح. هكا تنخدم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى الدعم ديالكم، وخليو لي الاسئلة ديالكم الا كان شي سؤال على ال interface ولا اي حاجة خليوها لي في التعاليق، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.